قاعده زهقانه فقلت اجيب حاجه اتسلى بيها، فطلبت بلح البحر. طبعا انتوا عارفين ان بلح البحر بيبقى واقف على الصخور، فلازم نكون منضفينه كويس قوي. انا مسكته دعكته بالفرشه وشلت كل الشوائب اللي بتبقى طالعه منه. كمان جبت ميه مغليه ونقعته فيها عشان اتاكد ان كل الرواسب اللي عليه تطلع كلها. لازم اهم حاجه في البلح البحر ان احنا نغسله كويس قوي عشان ما يعملناش اي مشكله. مسكته نضفته زي ما انتم شايفين كده، نقعته حوالي نص ساعه، وبعد كده غسلته كويس قوي وصفيته. ده شكله بعد ما اتنضف خالص من كل حاجه عليه. هبدا بقى اجيب طاسه احطها على النار واحط فيها معلقه زبده. طبعا ببقى مجهزه عندي قرنين فلفل رومي وعودين كزبره وبصلايه وكام فص ثوم. الحاجات دي كلها هضربها في كبه، وطبعا معلقه الزبده هبدا بقى اسيحها. بعد ما ضربتهم كلهم في الكبه هبدا انزل بيهم، هديهم بقى تشويحه على النار.